الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان يمان والكفر من قبل المشرق والسكينة لأهل الغنم والفخر والرياء في الفدادين أهل الخير وأهل الوطن. يأتي المسيح إذ جاء القرآن صرفت الملائكة والموت قبل الشام وهناك يهلك. هذا حديث صحيح. باب ما جاء في قتل عيسى بن مريم الدجال. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث بن شهاب أنه سمع عبيد الله بن عبد الله بن ثعلبة الأنصاري يحدث عن عبد الرحمن بن يزيد الأنصاري من بني عمرو بن عوف قال: سمعت عمي مجمع بن جارية الأنصاري يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يقتل ابن مريم الدجال بباب الجبن. وفي الباب عن عمران بن حسين وابي بن عتبة وابي بغداد وحذيفة بن حسين وابي هريرة وكيسان وعثمان بن ابي العاص وجابر وابي امامة وابن مسعود وعبد الله بن عمرو وسمرة بن جندب والنواس بن سمعان وعمرو بن عوف وحذيفة بن جبال رضي الله تعالى عنهم. هذا حديث صحيح. باب وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بن قتادة قال: سمعت انس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من نبي الا وقد انذر امته الاعور الكذاب الا انه اعور وان ربه ليس باعور مكتوب بين عينيه كافر. هذا حديث صحيح. باب ما جاء في ذكر ابن صياد. وبه قال حدثنا سفيان وبه قال حدثنا ابن عن الجريري عن ابي نضرة عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه قال: صحبني ابن صياد اما حجاجا واما معتمرين فاختلف الناس وطلقت انا وهو فلما خلصت به اشتهرت واستحملته واستحشرت منه مما يقول الناس فيه. فلما نزلت قلت له: ضع متاعك حيث تلك الشجرة. قال: فابصر كلبا فاخذ القدح فانطلق فاستهلب ثم اتاني بلبن فقال لي: يا ابا سعيد اشرب. فكرهت أن أشرب عن يده شيئا لما يقول الناس فيه. فقلت له: هذا اليوم يوم صائم وأني أكره فيه اللبن. فقال: يا أبا سعيد لقد أمرت أن آخذ حبلا فأوثقه إلى شجرته ثم أعتقده لما يقول الناس لي وفيه أرأيت من خفي عليه حديثي فلم يخفى عليكم أنتم أعلم الناس بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا معشر الأنصار ألم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه كافر وأنا مسلم؟ ألم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه حكيم لا يولد له وقد خلقت ولدي بالمدينة؟ ألم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحل له مكة والمدينة؟ ألست من آل المدينة وهو ذا انطلق معك إلى مكة؟ قال: فوالله ما زال يجيء بهذا حتى قلت فلعله مكتوب عليه. ثم قال: يا أبا سعيد والله لأخبرنك خبرا حقا والله إني لأعلم وهو أعلم والده وأين هو الساعة من في الأرض. فقلت: تبا لك سائر اليوم. هذا حديث حسن. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن الزهري عن سالم بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بابن صياد في نفر من أصحابه منهم عمر بن الخطاب وهو يلعب مع الغلمان عند خطوب بني مغالة وهو غلام فلم يشعر حتى ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ظهره بيده ثم قال: أتشهد أني رسول الله؟ فنظر إليه ابن صياد قال: أشهد أنك رسول الأميين. قال ثم قال ابن صياد للنبي صلى الله عليه وسلم: أتشهد أني رسول الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: آمنت بالله ورسله. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يأتيك؟ قال ابن صياد: يأتيني صادق وكاذب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قل لذلك الأمر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني قد قبلت لك قويا وقبله يوم تأتي السماء بدخان مبين. فقال ابن صياد وهو الدخ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اخسأ فلن تعد وقدرك. قال عمر: يا رسول الله إذا لي فأضربه قوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يكن حقا فلن تسلط عليه وإلا يدخل خير لك في قتله. قال عبد الرزاق عن الدجال. وبه قال حدثنا سفيان الوكيل قال حدثنا عبد الآن عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال: لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن صائد في بعض طرق المدينة فاحتبسه وهو غلام يهودي وله ذبابة ومعه أبو بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتشهد أني رسول الله؟ فقال: أتشهد أنت أني رسول الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما ترى؟ قال: أرى عرشا فوق الماء. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يرى عرش إبليس فوق البحر. قال: ما ترى؟ قال: أرى صادقا وكاذبين أو صادقين وكاذبا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نفس عليه فدعاه. وفي الباب عن عمر وحسين بن علي وابن عمر وابي ذر وابن مسعود
جابر وحفصة رضي الله تعالى عنهم هذا حديث حسن. وبه قال حدثنا عبد الله بن معاوية الجرمي قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن عبد الرحمن بن ابي بكر عن ابي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ابو الدجال وامه 30 عاما لا يولد لهما ولد ثم يولد لهما غلام اعور اضر شيء وقله منفعلا تنام عيناه ولا ينام قلبه ثم نادى لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ابويه فقال ابوه طوال ضرب اللحم كان انفه منقار وامه امراه في زاخه طويله السريين فقال ابو بكر فسمعت بمولد في اليهود بالمدينه فذهب انا والزبير بن العوام رضي الله تعالى عنهما حتى دخلنا على ابويه فاذا مات رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قلنا هل لكما ولد فقال مكثنا 30 عاما لا يولد لنا ولد ثم ولد لنا غلام اعور اضر شيء وقله منفعه لنا وإناه ولا ينام قلبه قال فخرجنا من الدماء فاذا هو منجدل في الشمس في قذيفه وله همهمه فكشف عن راسه فقال ما قلت ما قلنا وهل سمعت ما قلنا قال نعم تنام عيناي ولا ينام قلبي هذا حديث حسن غريب لا نعرف الا من حديث عباد بن سلمة باب. وبه قال حدثنا